اليوم غنشارك معكم وصفه تاع الكباب اللي دايرة ضجه. يا اختي يا اختي، غتحتاج البصله مفرومه، اللحم هكايا مفروم، والعطريه، القزبور والمعدنوس حبي، الملحة والبزار وبابريكا والتوابل اللي كتحبوا. ويلاه نديرو كلشي هنا. نتوما حبي خلط المكونات اختي اختي اختي، ودابا غادي نخلطوا هادشي. voilà حبيبات ديالي، من بعد غادي نجمعوا العجينة. voilà غزالات ديالي، حنا جمعنا العجينة يا اختي يا اختي. OK جمعوها. غادي نسرحوها بحال ما هكا على papier cuisson. OK كده. voilà حبيبات ديالي، وغادي نحط ورقة اخرى فوقها، ندلكوها مزيان. voilà حبيبات ديالي، دلكتها مزيان مزيان، خاصها تكون رقيقه. واو شفتوا، خاصها تكون بحال ما هكا رقيقه جدا. هانتوما حبيبات ديالي، الغزالات ديالي، الفنات البوكوصات، من بعد ما سرحناه مزيان مزيان غادي نشدوها حبيبات ديالي. يا اختي يا اختي يا اختي، غادي نشدوه بحال ما هكا وغادي نطويو. يا اختي يا اختي يا اختي. بالنسبة للكميه تاع اللحم المفروم على حسب نتوما شحال بغيتو. voilà حبيبات ديالي، يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. ودابا غادي نديرو في الفران. OK بسم الله. هانتوما، وهنايا غادي ندير شوية ديال الخضيره. OK نعم لالا، نعم لالا، خاصنا نديرو شوية ديال الخضيره حبيباتي ديالي باش هكايا تكون وجبة متكاملة. يا اختي غنديرو طماطم، بصل، فلفل. OK ولا تنسوا ال like حبي قبل ما اكمل الفيديو. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. لا ها مولاتي ولا لا ها مولاتي. المهم كاينين ناس بزاف داروا فيه هاد الوصفة هادي الياغورت، انا ما بغيتش ندير فيها الياغورت، غادي نديرو من بعد. يا اختي يا اختي. المهم قطع هادشي نديرو هنا. et voilà غزالات ديالي، هذا هو الشكل ديالو. دابا غندخلو الفران 200 درجه 45 دقيقة. يا اختي يا اختي. هانتوما ممكن الخضر تزيدوا عليه ديال زيت العود، ما تكثروش بزاف، شوي كوك. OK زيت زيتون. حبيباتي صافي اللحم دابا درناه في الفران ياك الغزالات ديالي. دابا كما قلت لكم الوصفة تيديروا فيها التركيين، تيحطوا فيها الزبادي اللي هو دانون مسوس. OK ولكن انا صراحة ولادتي تيقولوا لي ما ديريش، فانا غادي ندير ليا à part واحد الصوص تكون هكا تركيه، نخليهم على خاطرهم، هما بغاو غير مايونيز او كيتشاب، وانايا غادي ناخذ هذاك الياغورت. OK زبادي، وهنايا عندي قد شعري زعما صافي مقعد. المهم حبات ديالي غادي ناخذ القزبور بحال ما هكا. oups يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، ريحه القزبور تيكون طري، rien à voir مع القزبور تيكون هكايا منشف ومجفف. مكرم في الشمس، محال واش الشمس. المهم حبيبات ديالي غزالات فنات البوكوسات ديالي، ها نتوما. وعندي هنايا جوج تاع les échalotes، كتعرفوني تنحماق على les échalotes حبوي. وصافي تنقطعهم بحال ما هكايا. OK، يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. Voilà، وغادي نضيفهم على هذيك الصلصه اللي وجدنا. واو، باش غنقول لكم الريحه شوية ديال البزار، نسيت الملحة في الكوزينه. OK الملحة. شوفوا ليا الشكل ديالها، شوفوا. Oh my God، I love it. واو يا اختي يا اختي، واو تجنن الصراحه. بغيت ندق منها. بسم الله. لذيذة جدا. مذوق تاع القزبر، الريحة يا سلام. شوفوا، oh my God. دابا غادي نتسناو اللحم ديالنا يطيب من الفران، وعاد غادي نجبدوه وعاد غادي نعاودو نحمروه. بقاو معايا. هانتوما حطينا في الفران ونتسناو. حبايبي بالنسبة للخبز راه تلاقيتو في ليدل، موجود في كل شيء، يعني في جميع المحلات. OK، ولكن انا غادي نسخنو شوية. حبايبي الغزالين، يا اختي يا اختي يا اختي، هانتوما خرجتو من الفران. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نحلو. OK، oh my God، بلاتي خليني اشيل الخضار حيت هذا غنرجعو للفران. شيلنا الخضار، دابا غادي نحلوه شوية شوية. OK، شوفوا ما شاء الله. Oh my God، oh my God. نتوما هذا هو الشكل ديالو. دابا غادي نقسمو قطع صغيرة ونرجعو يتحمر في الفران. OK يا اختي يا اختي. Voilà حبيبات ديالي، هانتوما الشكل ديالو يجنن يجنن. شوفوا، voilà غادي نرجعو للفران يتحمر وغادي نسخن الخبز. ها حبيبات ديالي تحمر شوية. هانتوما حبيباتي هبطوا لتحت ودرت هنايا الخبز يتحمر شوية. يا اختي يا اختي، هانتوما معايا حبايبي. ها هو اللحم صافي راه تحمر والخبز سخن. Voilà حبيباتي، هانتوما النتيجة النهائية. هانتوما اللحم راه طاب ديال الدونر كباب، الصلصه اللي وجدنا مع بعضياتنا، شوية ديال الشليضه وشي ديال الخضرة حبي، وهذه وقت المندرين. وصافي كل واحد غادي يشكلو كما بغا يا اختي، وبصحه والراحة. Bon حبيبات ديالي، نجرب معكم واحد. غادي نديرو مثلا مايونيز، نديرو هكا شي ديال اللحم، نديرو حبي شوية ديال هذا فلفله. المهم انا ولدي تعجبهم الفلفله، شوية ديال الشليضه، شوية ديال et voilà. وها نتوما يا الحبيبات ديالي. المهم ولا غادي ديروا ليه مثلا والطريقة الثانية. المهم كل واحد يدير اللي عجبو. انا تندير هاد la sauce يا اختي يا اختي يا اختي. المهم انا اولادي كل واحد يحط اللي عجبو، كل واحد يدير الطريقة اللي بغا. انا نوريكم غير ديال الطرق بحال هكا. صافي حبي يا اختي، كما قلت لكم بصيله، فلفله، مطيشه، وها نتوما مايونيز. Et voilà الطريقة الثانية. وها نتوما oh my God، oh my God، it's so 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 yummy. نزيد واحد المطيشه، وبصحة والراحة.